شخصية ناجحة في المغرب من الشباب، واش فهمت؟ اعطيك مثال، الضيف اللي جبته راغب امين، مشرف البلاد والسيد مشى وخدا جوائز. تبع معنا الحلقات انت ديالك. انا قلت لك كنعرفك من اللي كنت باقي بائع متجول في الصحافة، كنت باقي قضية المجلات وكذا، باقي ما دخلش الميكرو من النوع الممتاز، والصرف كباقي قليل، كان باقي قليل، فهمت؟ كباقي كيطلع عليك 3 شهور 4 شهور ديال الكرا ما تخلصهاش، واش فهمت؟ ما درتي دابا ديالك الله يزيدك. قول امين، قول امين، امين يا رب العالمين. لينا وليك اودي السي الفقيه. راغب امين شفته انا ومشرف البلاد، والسيد مشى شارك وكذا، شكون كيرد عليه؟ اللي هربوا من بويا عمر، ملي سدوا بويا عمر خرجوا هادو، خرجوا كيردوا على امين راغب، ما كاين ما يدار، قال لك راه نردوا في التعليق. السايبه هي هذا واحد اخر سماك.